والله يا عمي ابو نسيم ماني عرفان شو بدي اقول لك، انا خجلان منك خير الله، يعني ما كان في داعي لكل هي القصة، فات الفرنساوي لعند منك على البيت وكركبه ودنسه، لكن بهرب من على الاساطيح وخلصت. اعوذ بالله لك معتز، انت رفعت راسنا. بعدين عم بيقولوا انه في عسكري مخوطر، الله يعجل باجله. امين يا رب امين. محروسه بنتك ما شاء الله عليها، علي الحلال الرجال ما بتعمل فعيلة. اخت رجال وبنت رجال وسيد رجال كمان. ما قلت لي شو جابك لهون على الحارة؟ جاي تشوفني؟ عمي شرف، تفضل. يلا يلا تفضل. يلا يا رب شرف. يلا يلا. السلام عليكم. وعليكم السلام. أهلين يا بي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شرف يا أبو عصام، شرف. الله يزيدك شرفك. شو عامل؟ شو صاير؟ ما عمل شيء، ما عمل غير اللي بيعملوه رجال، رفع راسنا بالحارة، ابنك أبو ضاي طول عمره، شرف. شرف. تفضل عمي، تفضل. يلا. كابي اهلين وسهلين بالعميد معتز. اهلين فيك اخي نسيم، لك ليش عذبت حالك؟ ولو بيت بيتك. الله يسلمك، والله انا ما بعرف هيك كركبتكم بهالجيه هي. لك شو عم تحكي يا رجل، بيت بيتك، عيب عليك. يسلمك يا رب، بس بدي اسالك سؤال. ايه تفضل. لاقي عندكم شي جلابية؟ والله ما في. طيب، وانت شو بتشتغل صحيح؟ انا بشتغل بدباغه. ايه بس عدم مؤاخذة يعني ايديك ما فيهم لا صبغة ولا شيء يعني. مزبوط، معك حق. هلا انا كنت اشتغل عند الخواجه داوود، قام رحت انتقلت لعند الخواجه عازار، بيدفع اكثر. حلوة. ايه الخواجه عازار حطني عنده بالمكتب، شو بيفوت لعنده جلده، شو بيطلع من عنده انا بايدهم على الدفتر. ايوه. ايه والله شغلتك متعبة كثير. والله متعبة. الله يقويك ويعطيك العافية يا اخي نسيم. الله يعافيك يا رب. نسيم. ايه اختي؟ امي عاوزتك. يلا جاي. عن اذنك معتز. تفضل تفضل، خذ راحتك. شرفك يا نسيم. الله يسلمك يا. تفضل من ايدي عين، تفضل. تسلموا. والله ما كان بدك لهالعزيمة ابو عصام، حسستني ان انا غريب وعم ترد لي الجميلة. لك لا يا حكيم، لا لا والله بزعل منك، ما في شيء من واجبك يا عم الشوم، والله ما في شيء محرز اصلا يعني، هيك بس حبينا نتغدى سوا. والله المعروف هذا ما راح انسى لك يا طوال ما انا عايش عمي ابو نسيم. ايه علي من الله. والله لو يا معتز بمشي. ها؟ تعال والله بعد ما نخلص عمي، بس نخلص بنمشي.